السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم عندنا غادي نعرفوا، عندنا واحد الفيديو اللي غادي نعرفوا شحال غادي ندونوا السياره وشحال غتقام علينا بال transport ديالها، بكل شيء، الطوموبيل مدونة وزيد وزيد وزيد. عندنا هاد السيارة 2008، بيجو 2008 2022 اللي هي مازوت l'automatique. هاد السيارة هي كما كنشوفوها، غادي نوريكم الديوانات ديالها بشحال، transport، كلشي. هاد الطوموبيله هي هادي فازكه بالشتا. هنا في المزاد راه ما كيصور لك باش يزين لك، كيصور لك باش يوريك طوموبيل عاديه، ماشي سوقو، ما يخص لا حتى شي حاجه. خصك انت تبارك الله حريفي، خصك تعرف. شتي ال boîte vitesse ديالها؟ شتي ال boîte vitesse الشباب؟ ها هي هذه، ديك جات nouveau، باقي كتخرج لحد الان. هاد السيارة هادي، السيارة ها هي باقية alors باك alors. المهم هاد السيارة هادي ملي كنرجعو للمغرب راه كنرجعو كنلقاوها كتسوى 23 مليون على حسب. هادي السيارة في المغرب ما مدونة ما والو، سيارة مغربية ما مدونة ما والو. هاد السيارة ها هي المانيه، تبارك الله، ال couleur صراحة واعر. هادي كنظن GT Line، هذه هي ال top صراحه، 29 مليون. هاد السيارة هادي، هاد ال série هو اللي عندنا 23 و500، هذا بالضبط هو اللي غنهضروا عليه اليوم. لا، ال boîte vitesse اذا كتشوفوا القديمه، حنا اللي عندنا 23، حنا عندنا 2022 وال boîte vitesse nouveau. هذه لا، هذه الخاويه، ماشي الخاويه ولكن كنظن l'automatique، ولكن ماشي نفس ال série. على اي حال حنا غنهضروا على هذه ال boîte vitesse القديمة و 23000 اورو. المهم نقولوا هاد السيارة كتسوى 24000 ولا 25000 اورو، هذه اللي عندنا اللي دابا حنايا كان غنهضروا عليها اليوم. هاد الطوموبيل هذه هي اللي هضرنا عليها في المغرب، ها شحال كتسوى. غادي نمشيو للديوانه ديالها، نمشيو للديوانه ديالها. عندنا البيجو، ما عرفتش واش الديوانه ديالها هي هذه، سمحوا لي. عندنا خصنا نمشيو لهاد ال série هذا حيت هذا هو اللي ضروري الشباب، فهمتي؟ هذا هو اللي ضروري باش نشوفوا هاد السيارة هذه. غادي نمشيو لهذا الرقم هذا بالضبط الشباب. اللي بغى يدور شي سيارة يمشي numéro de châssis، هو هذا ال numéro de châssis باش تعرف الديوانه واش بالضبط. شحال من واحد وقعت له مسكين. سمحوا لي انا يدي كيتزعزع شوية حيت ما عنديش ال matériel باش نصور، غير باش تعم الفائدة وصافي فقط. عندنا ها هو ال numéro de châssis هو هذا. دابا هذا اللي خصنا، هو عندنا هاد الارقام اللي كنظن هنا على حسب السيارات، كاين اللي عنده هادو اللي ضروريين. بلاتي نشوفوا، غنمشيو هنا غادي نشوفوا هاد الارقام هادو. خصنا نقراو، خصك تثبت مزيان شنو عندك. عندك C C C U D U D U D، عندك C E. غنشوفوا بعداك من حنا الطوموبيل ديالنا شنو هي. حنا عندنا ال U D، ها هي U D، ولكن U D فيها بزاف. عندنا Y H Z، U D Y Y H Z، فين هي؟ ها هي، ولكن Z عاود فيها جوج، فيها Z R و Z S. عاود غنرجعو للسيارة ديالنا. حنا عندنا Z S، donc نرجعو للديوانه باش كنجيبو Z S. قلنا ها هي، غنكليكيو عليها، الموديل، وضروري دير التاريخ ديال السيارة حيت هذيك على ال TVA. 28 3 22، غتدخل التاريخ هنا. سمحوا لي التصوير ولكن انا غير باش ندعم الفائدة وصافي. شهر 3 22، بعدا 2022 شهر 3، والله الا نسيت، والله 28، ياك 28، متاكد. نديرو 28. ولكن دابا هذا الفرق ماشي مشكل، كنا غنديرو valider هنا. ايوا وغادي نشوفو الديوانه ديالها بالضبط شحال. هنايا ها السيارة كلها، هي الديوانه ديالها بالضبط 72050 درهم، ياك؟ 72000 درهم ديال الديوانه. غادي نرجعو للسيارة هنا في الثمن. هاد السيارة هادي 9000 اورو ولكن في المزاد. donc هاد السيارة هادي بحكم شوية الخبرة ديالي غادي تتباع بواحد 12000 اورو، 11500 اورو، ياك؟ اذا عملنا 11500 اورو زائد، قلنا نعملوا 11000 اورو، 11000 اورو زائد ثمن الديوانه هو 7 المليون. نحسبوا حنايا بالدرهم باش ما نتخربقوش، خصنا دابا تبارك الله الدرهم طالع طالع. دابا نقولوا 7200، نقولوا 73000 درهم، 73000 درهم على الثمن ديال السيارة اللي هو 11000 اورو، 11000 اورو، 11000 اورو و 7000 هي قول 18 مليون، زائد الطريق هي 19 مليون، زائد الشيفور اللي غيهبطها، زائد كاين شي مصاريف اخرى. قول هاد السيارة تقام عليك ب 20 مليون واقفة. هاد السيارة هادي غتقام عليك العشور الديوانه ديال دابا و20 مليون غادي تقام عليك. سمحوا لي طولت عليكم بعدا في الفيديو، ولكن. المهم هو الانسان كيستنفع. واي سيارة بغيتو نعمل لكم الفيديو ديالها بشحال بالضبط غتقام عليك، راه هذه هي الخدمة ديالي. انا كنديرها هنا في ايطاليا، كندير l'importation وكنبيع هنا حتى في ايطاليا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.